السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد مساءكم بكل خير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. حلقتنا اليوم هي امتداد الحلقة السابقة اللي ذكرنا فيها قصة الشاعر مبارك بن سويلم الفايدي الجهني مبارك الدريجي مع الملك فهد وبعض من قصائده، لكن قصته اليوم قصة معبرة وقصة عجيبة جدا، قصة فيها موعظة وقصة يجتمع فيها قوة الإيمان بالله عز وجل والكرام وكذلك استجابة الدعاء من الله عز وجل. القصة حصلت للشاعر مبارك وهو جاي من الوجه في طريقه لأمج بعيلته على ذلولة ومعه بكرة، وهو في الطريق قابل واحد في الطريق كذلك مسلم. قابل الرجال وضع عليها التعب ووضع عليها الجوع ويستنجد في مبارك، ومبارك مسافر، لا هو في بيته ولا هو مسافر مثله، لكن سبحان الله الكريم ما يبلش ولا قدام مبارك إلا البكرة اللي معه يذبحها. ذبح البكرة مبارك الله يرحمه وعش الطرق هذا عليها وتعشوا منها وكملوا طريقه، لكن حصلت مشكلة ما هي في الحسبان عليهم. سبحان الله نقص الماء عليه وخلص الماء نهائيا عليه، وهو مع عائله ومع أبنائه ووضع جدا صعب جدا، لكن الله عز وجل ما يعجز الشيء في الأرض ولا في السماء. وكذلك قوة الإيمان من مبارك الله يرحمه، وهو في الطريق يدعي، واصل طريقه ويدعي، هو ماشي وهو مخلص الماء نهائيا عليه، والوقت وقت صيف لا وقت أمطار ولا وقت يعني وقت، لكن الله عز وجل ما يعجز الشيء. وهو في الطريق يدعي الله عز وجل ويتضرع الله عز وجل، شاف برق يلوح قدامه يشوف برق يلوح، لا هو وقت أمطار لكن سبحان الله قدرة الله. كمل مسيره لين وصل نفس الموقع اللي هو شاف البرق عليه. يوم وصل حصل سبحان الله في موقع ينقع فيها الماء، ومره عليه وعبه وقربه وعينه خير، والصبح كمل مسيره. المهم وهو في مكمل مسيره ما تعدى الموقع هذا اللي هو مرحوا فيه اللي فيه الماء. سبحان الله المطر اللي هو جايه ما هو متعديه قريبه، ما هو متعديه نهائيا على نفس الموقع هذا. سبحان الله قدرة الله. وهذا ريحته طبعا مبارك، وكتب قصيدة من أعظم القصائد حقيقة، وقصيدة تجلى فيها تعظيم الله عز وجل وقوة إيمانه بالله عز وجل، ووصف كذلك البكرة اللي هو ذبح. راح نذكر لكم بعض الأبيات منها. يقول: يا الله يا عالم خفيات الأسرار، يا واحد طرفه على الحي كله، أصدق من الأخوين وأقرب من الجار، واللي تعداها النظر فاطنا له يا رازق اللي ما يعرفون الأعذار، وإن قلت ماشي شي دمعها يهله، وإن جيت من يما الخلا فيك نظار، كلني يفكر ويش مدغر له يا ما عطوهم يوم لو ذات الأسعار باعوا لهم من حايل مستجلة، ترخص لهم لو إن بيتك على الدار، ولا غاليا من غيرهم مستحلة، حمرة وبرها بلحلة فيها الأغتار، عطل القراءة غدوفها مستظله، انجرت الحنة مثل نقعة الطار، ولا البرد ولا الرعد من مزتنا مستهله، بنت الدحور اللي توقف بالأحوار، ولا الخصبها ولد الردي عن محلها، هو ما درى ان الله السريع عن اليسار، كم واحد من كربته فارجله. سبحان الله القصيدة فيها تعظيم لله عز وجل، وكعادة قصائد أغلب قصائدك كذا، الله يجعلها إن شاء الله شفيع له بإذن الله ويؤجر عليها بإذن الله. وفي قصيدة كذلك من قصيدة راح أذكر لكم بعض الأبيات اللي يقول يلي خلقت آدم من الطين موجود، يلي فرقت أصابعي من جموعي، يلي جعلت العود ينشي من العود
لما غدت فيها الروانق تنوعي وخلقت عرجون على حوله يعود من بالتراميج البلح بالقموعي ان تجعل العرفة تغادي على ذود واكتب عليها ناقة ما تجوعي. هذا حقيقة ما حبينا نسمعكم إياه من قصص للشاعر الكبير مبارك الله يرحمه وبعض القصائد له، وهذا ما جمعنا من بعض الأخوان، ونشكر حقيقة اللي تعاونوا معنا في جمع القصائد وفي القصص وزودونا في القصائد، الله يعطيه العافية ومشكورين، وساهموا معنا في هذا العمل اللي يستحقه مبارك ويستحقه تاريخ مبارك، المفروض أنه يخلد وقصائده تخلد، وهذا جزء من بعض تاريخه وبعض قصائده. تحياتي لكم، وبإذن الله إلى الملتقى في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.